زلمة شوي شوي فهمني يا زلمة، شو القصة؟ شكرا راح اسحب، اذا ابوي عرف راح اطلع من الجامعة كلها. اذا مولع عليك فهمني دخيل ربك. بمرة حكيت لك انه ابوي كان له شريك. طيب. الشريك هذا بيكون عمي عاصم، ابوها للست ساره. طيب اثنين كانوا شرايك وانفصلوا، شو هالأفور يعني؟ القصة مش قصة اثنين كانوا شرايك وبس. ولا صارت شغلات كثير كبيرة. أول ما وعيت على الدنيا وأبوي وعم عاصم يحكوا عمر لسارة، سارة لعمر. كنا كثير قراب من بعض، عيلة واحدة، لدرجة إنه كنا دايما مع بعض وبنعرف كل شيء عن بعض. بس يعني لما توفت أمها، يابا يلا هاني جاي.